السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ منورين قناة المكتبة. معاكم محمد في فيديو جديد هنتكلم فيه عن ساعة جديدة متوفرة في ستور المكتبة، وساعة مميزة. الفيديو تتفرج عليه الاخر عشان هتشوف ساعة حلوة جدا جدا، ويعني لما اكون مقتنع بساعة بتكلم عنها بقلب جامد. الساعة تم تجربتها على مدار 3 ايام داخلة في التجربة. عايز اقول لكم ان في 3 ايام ما اتشحنتش غير مرة واحدة. لحظة كده داخلة كده سريعة. هيكون معانا النهاردة الساعة اليو 98 بلس. ساعة بقالها فترة كبيرة عندي ما كنتش جربتها، كنتش متحمس ان اجربها، بس بصراحة لما جربتها اتبسطت جدا جدا. ساعة فيها مميزات مختلفة عن اي ساعة كوبي الابل اللي اتكلمنا عنها قبل كده. فيها اوبشنز جديدة مش موجودة في اي ساعة اتكلمنا عنها قبل كده. معانا الساعة اليو 98 بلس سمارت ووتش. تعالوا نبدأ الفيديو ونشوف الساعة تقدم لنا ايه. يلا بينا. متوفر حاليا وتحت ايدي الساعه اللي باللون الاسود اللي احنا شايفينها، وكمان معايا الساعه اللون الازرق. لو انت اول مره تتفرج علينا فاحنا بنقسم الفيديو ل4 اجزاء. اول جزء في الفيديو هو الجزء الخاص بالانبوكسنج ومحتويات العلبه. تاني جزء بيكون السوفت الخاص بالساعه والمواصفات التقنيه بتاعه الساعه. تالت جزء وهو البرنامج الخاص بالساعه وتجربه الساعه مع الموبايل وتوصيلها. رابع جزء وهو الجزء الخاص خلاصه الساعه ورأينا عموما في الساعه. فاول حاجه معانا الانبوكسنج. معانا الساعة السوداء. نعمل انبوكسنج للساعة الزرقاء عشان نشوف محتويات العلبة. الساعة بتكون او العلبة بتكون بالشكل ده، وديت العلبة ليها معانا ذكريات. في ساعات كنا اتكلمنا عنها قبل كده شبيهة لنفس العلبة دي، منهم اليو 78 والاكس 2. اول حاجة بنقابلها معانا وهو الكتالوج. والكتالوج بالشكل اللي احنا شايفينه ده موجود باللغة الصيني وباللغة الانجليش. ومهم عندنا نعرف الكيو ار بتاع البرنامج وهو الفي باند. لو انتوا فاكرين الفي باند كنا برضه اتكلمنا عنه في 3 ساعات قبل كده. بعد كده عندنا استراب السيليكون ماتيريال متواضعه، مش احسن حاجه ومش وحشه، لكن هو استراب سيليكون بيكون بنفس لون الساعه. بعد كده عندنا الشاحن القاعده اللي بالشكل ده، واللي لما هنشوفه هنلاقيه ب4 بنه. ولو انت مذاكر كويس تعرف ان ال4 بنه ده تدينا اوبشن حلو جدا هنقوله كمان شويه. اخر حاجه بتكون عندنا وهي الساعه. والساعه زي ما انتم شايفين اللون الازرق لون مطفي حلو جميل، مش لون بيلمع زي ساعات شفناها قبل كده. ده اللون المطفي او ده اللون الازرق. ده اللون الازرق. متوفر كمان اللون الذهبي، ومتوفر اللون الاسود، ومتوفر اللون الفضي، بس اللي موجودين في الستور الاسود والازرق، واعتقد الذهبي هيكون متوفر. دي الساعه السوداء زي ما احنا شايفين اهوت، وده اللون الاسود اللي معايا. طبعا هنغير لها استراب يكون معاها الاستراب الاسود السيليكون زي ما احنا شفنا في الساعه الزرقاء. كده خلصنا الانبوكسنج. نتكلم عن السوفت الخاص بالساعه، وبنبدا السوفت الخاص بالساعه بالمواصفات التقنيه. معانا ساعه بحجم شاشه 44 طول في 38 عرض، 12.5 انش سمك. الساعه سمكها كبير شويه. عندنا الماتيريال بتاع الساعه كله الاطار الخارجي بتاع الساعه من سبائك الالومنيوم، والظهر بتاع الساعه بيكون من البلاستيك. الشاشه 2.5 دي شاشه مقاومه للخدوش ومقاومه للخبطات. الشاشه 1.7 انش، مش اكبر حاجه في الشاشات، لكن 1.7 انش هو الحجم الكبير برضه مش صغير. هتلاقي الاكبر منها 8/100 انش او 8/10 انش. الشاشه من نوع تي اف تي. الريزولوشن بتاع الشاشه 385 في 320. البلوتوث 5.0. ميزه كويسه استقرار البلوتوث في الساعه دي ممتاز. الساعه ما بتفصلش لما انت رابطها بالموبايل. عندنا بعد كده بطاريه 200 ملي امبير، ونقف عند البطاريه وهنتكلم شويه كلام حلوين. الساعه على مدار 3 ايام تجربه عايز اقول لكم ان هي نزلت لحد 75 مع اتصال مباشر بالبلوتوث، وده حاجه كويسه جدا جدا. لما نتكلم عن البطاريه، الموقع بتاع الساعه بيقول ان الساعه هتشتغل معاك 12 ساعه استخدام MP3. ما اعتقدش ان في اصلا سماعه تقدر تديك الاستخدام المتواصل في MP3 انك تستخدم الساعه 12 ساعه لو انت هتشتغل منها ميوزك، وده وقت حلو جدا. وده بيرجع للبروسيسور بتاع الساعه، وبروسيسور بيحافظ على الطاقه. فبعد ال 12 ساعه استخدام عندنا 7 ايام استخدام عادي. اللي هو انا لابس الساعه في ايدي، الساعه ممكن تقل في اليوم 10%، فممكن الطبيعي هتقعد معاك من 7 ل 8 ايام. و45 يوم ستاند باي، ده كلام الموقع. 45 يوم ستاند باي لو انت هتستخدمها ساعه
فقط. طبعا قول 30 يوم ستاند باي، يعني انت بتتكلم في ساعه شبيهه لابل بتقعد معاك شهر لو هتستخدمها ساعه بس. اوبشنز كويسه جدا جدا من حيث البطاريه. الساعه مقاومه للميه بمعيار ابي 68، وانا غسلت بالساعه، غسلت ايدي بالساعه وتمام ما جرالهاش حاجه. مقاومه للماء بمعيار كويس جدا. ادي الساعه زي ما احنا شايفين كده، وللوهله الاولى انت هتعرف ان الساعه بتغير خلفيه. الخلفيه دي احنا منزلينها، ولو انت عايز تحمل خلفيات من الخلفيات دي موجوده على التليجرام واللينك بتاعه موجود في الديسكربشن. ده بالنسبه للخلفيه. تاني اوبشن على طول في الساعه هنعرفه لما نخش على الساعه، ان الساعه فيها باسورد، تقدر انت تغير الباسورد براحتك وتشغله براحتك. كمان عندنا الساعه فيها الزرار الجانبي بتاع الباور، وفيها السكرول بتاع الساعه، السكرول شغال، وتقدر ان انت تغير بين الخلفيات او تقلب ما بين القوائم. ده بالنسبه للحاجات الخارجيه. الساعه فيها حوالي 8 خلفيات، والبرنامج بتاعها بيدعم ان انت تنزل خلفيات. ده بالنسبه لحوار الخلفيات. لما نطلع لفوق كده بنخش على الاشعارات، والساعه بتقرا الاشعار بلغه عربي بشكل كويس. ما بتجيبش كل الاشعار لكن بتجيب لك جزء من الاشعار. الساعه كمان بتاخد حوالي 15 اشعار زي ما احنا شايفين اهوت، وبتقرا الاشعار بشكل كويس مفيش فيه مشكله. نقدر نمسح الاشعار بضغطه واحده بالشكل ده، وكل ما بتمسح تلاقي الرقم بيقل. ده بالنسبه لما بنطلع من تحت لفوق. لما بنروح ناحيه اليمين بنروح على المنيو الجانبي. المنيو الجانبي بقى متوفر في معظم الساعات دلوقتي، وبقى ميزه كويسه في الساعه. هنستفاد ايه؟ عندنا هنا الاس او اس، والاس او اس ده بتدخل رقم تتصل بيه بشكل سريع لو في حاله طوارئ. اوبشن حلو. وعندنا تحتنا اخر 4 برامج انت شغلتهم، وهنا المنبه لو انت ضايق منبه. لما بننزل من تحت لفوق بنخش على الشورت كات، بنخش على المنيو او السيتنج المصغر. عندنا اول حاجه هنا الويك اب، بنفتحها ونقفلها من هنا. وعندنا هنا البرايتنس، ونقدر نتحكم في 5 مستويات للسطوع. بعد كده عندنا هنا ان احنا نخلي الساعه سايلنت. بعد كده عندنا هنا البطاريه، بنعرف نسبه الشحن. نفتح البلوتوث الخاص بالمكالمات، وهنا الاباوت. وزي احنا شايفين ساعه يو 98 بلس، تاريخ اصدار 30 نوفمبر 2020. ادي بالنسبه للاربع اتجاهات بتوع الساعه. لما نخش على القائمه بنخش على القائمه بالضغط على السكرول، والضغط على السكرول تاني مره بيغير شكل القائمه. بنقدر نغير 3 اشكال للقائمه، كل ما بنضغط كده بنغير شكل القائمه. فعندنا الشكل المهم اللي هنشتغل عليه هو الشكل الاساسي ده، عشان نقدر نبقى عارفين خلصنا ايه وما خلصناش ايه. اول حاجه عندنا في القائمه وهو توكينج جوجل او سيري زي ما بيقولوا. تاني حاجه عندنا الهارت ريت والنبض، وعلى طول نعمل مقارنه مع الاكسميتر ونشوف القياس هيبقى عامل ازاي ما بين الاكسميتر وما بين الساعه. الساعه هي بتقيس وهذا الاكسميتر بيقيس، وهنشوف الدنيا تبقى عامله ازاي. 90 يعني هنا 90 والساعة 90. أعتقد بتقيس كويس جدا. نغير، نقفل القياس ونرجع نقيس مرة تانية، ونقفل الجهاز أو نقلع الجهاز خالص ونرجع نقيس مرة تانية، ونشوف برضه القياس هيبقى عامل ازاي. زي ما احنا شايفين للمرة التانية القياس بالشكل اللي احنا شايفينه ده 86 85 و85 زي ما احنا شايفين. ادي القياس للمرة التانية. فتمام الساعة بتقيس بشكل كويس. بعد كده عندنا ضغط الدم، وضغط الدم سواء الساعة قاست للنبض كويس او ما قاستويش، فانا بقول دايما ده يعتمد عليه. بعد كده عندنا هنا الاكسجين في الدم، واعتقد برضه هيقيس كويس الاكسجين. عندنا هنا الساعة ده الجزء الخاص بالاكسجين في الدم، وعندنا هنا الجزء الخاص بالنبض. وادي الساعة جابت 98 وادي الجهاز جاب 98 بالظبط. بعد الاكسجين في الدم عندنا المكالمات، ولو احنا عايزين نعمل مكالمة. بعد كده عندنا هنا جهات الاتصال. جهات الاتصال مش بتاخد جهات الاتصال، واحنا بنحدد الجهات الاتصال بشكل كويس. يعني احنا من خلال البرنامج ده هنشوفه دلوقتي، من خلال البرنامج نقدر نحدد ارقام معينة، ارقام كتيرة مش قليلة. يعني ممكن مثلا توصل ل 800 رقم تقدر تحددهم عشان تنقلهم للساعة، مش اي رقم وخلاص. بعد كده عندنا هنا سجل الصادر والوارد. بعد كده عندنا هنا برنامج التحكم في الموزك، والتحكم في الموزك برضه هنقف عنده وقفة. فاحنا عندنا لما بنخش هنا عندنا 3 اوبشنات. عندنا 2 اوبشن، عندنا لو احنا عايزين نسمع من الساعة، ولما اقول لك كلمة نسمع من الساعة يبقى الساعة فيها مساحة داخلية. ايوه فيها مساحة داخلية، فيها 128 ميجا بايت تقدر تحمل اي ساوند على الساعة. في عندنا لو احنا عايزين نشغل الميوزك مع الموبايل، وفي مع الساعة لما نكون مشغلين الساعة نقدر نفتح ايربود، فنقدر ان احنا نعمل اتصال ما بين ايربود وما بين الساعة. وخلينا نشوفها دلوقتي برضو عملي. معايا الايربود بتاعي الاورايمو اللي قلت لكم اعمل له ريفيو كتير وبنسى اعمل له ريفيو. ايربود بجربه بقالي 3 شهور او 4 شهور كمان. بنسرش زي ما احنا شايفين كده على الايربود، وهتلاقي الايربود ظهر دلوقتي. تمام كده خلاص الساعة شافت الايربود، فنقدر ان احنا نربط. تمام بيعمل ربط ما بين كده خلاص. يعني هنا نقدر ان احنا نسمع المزيكا كده هي خارجة من ايربود. فاول ساعة ابل تقدر ان انت تربط عليها ايربود. دي اول ساعة ان احنا نقدر نربط ايربود على الساعة بدون اتصال الموبايل خالص. فكده احنا اهو نسمع المزيكا من الايربود.
ونقدر ان احنا نتحكم في المزيكا من خلال الساعه. ده اوبشن حبيت اوريه لكم عملي. وكمان بقى في غير الساعه تقدر ان انت تسمع مزيكا من الموبايل لو انت رابط الساعه بموبايل بلوتوث مباشر. بعد المزيكا عندنا درجه قياس درجه الحراره، ولو انتوا فاكرين اليو 78 بلس كانت بتقيس درجه الحراره والساعه دي برضه بتقيس درجه الحراره. ما عنديش حاجه اقارن ما بينها، بس هي بتقيس درجه الحراره ودرجه فعليه يعني 36 و17 اللي هي الدرجه الطبيعيه. بعد قياس درجه الحراره عندنا الويزر او الطقس زي ما احنا شايفين اهو، بتجيب لك درجه الحراره بتاعت النهارده وبكره وبعده. عندنا بعد كده الاشعارات اللي احنا شفناها بره. عندنا بعد كده النوم بتاعك والسليب مونيتور بتاعتك وقياسات النوم العميق والنوم الخفيف. بعد كده عندنا البحث عن الموبايل، البرايتنس اللي موجوده بره، وهنا الاس او اس اللي هو الرقم الطوارئ اللي انت ممكن تتصل بيه لو احنا واقفين بره بالشكل ده وعايزين نعمل مكالمه للطوارئ. بعد الاس او اس عندنا الخطوات اللي احنا مشيناها النهارده. 1741 خطوه، مشينا كيلو و24 او 240 متر، والسعرات الحراريه اللي حرقناها 64 سعر حراري. جربنا كمان ان احنا نعمل فيديو لسنسور الخطوات. عندنا هنا واحنا ماشيين طول اليوم بنلاقي فيه معلومات عن الخطوات، مشينا قد ايه، مشينا كام خطوه، حرقنا مسافه قد ايه، استهلكنا قد ايه سعر حراري، وكان وقت اللي احنا عملنا فيه رياضه قد ايه. قلنا نجرب السنسور ده واحنا ماشيين مسافه معينه، مشينا حوالي 10 دقائق وربع ساعه، وكنا مصورين فيديو هنشوفه دلوقتي. وقت ما احنا بنكون ماشيين بيكون السنسور بيعد، ووقت ما احنا بنقف السنسور بيقف. وتمت تجربه الموضوع اكتر من 3 أو 4 مرات، كل مره بنقف فيها كان السنسور بيقف، وكل ما بنمشي كان السنسور ما بيمشيش على طول، لكن الساعه تقفل او النور بتاعها يقفل وترجع تشتغل تاني تلاقيه عد كل الخطوات اللي انت مشيتها. برضو اوبشن حلو حبيت اقوله، يعني انا بصور الجزء ده اصلا بعد تسجيل الفيديو كله، بعد ما خلصنا الفيديو كله حبيت اقوله عن دقه قياس او دقه سنسور الخطوات بتاعك، عشان لو انت هتستخدمها في الالعاب الرياضيه ما تبقاش قلقان ان هي تديك ارقام فيك او الكلام ده. فاطمن الساعه بتدي قرايات كويسه للخطوات بتاعتك وللسعرات الحراريه اللي انت حرقتها. مقفل الجزئيه دي طبعا دي تجربتي انا اللي موضحها في الفيديو قدام حضراتكم. بعد كده عندنا الباسورد، وان احنا نفتح الباسورد ونقفلها ونغير الباسورد زي ما احنا عايزين. عندنا هنا شويه اوضاع الالعاب الرياضيه، حوالي 8 اوضاع: المشي والركض وركوب الدراجات والتسلق واليوجا والريشه، لعبه الريشه ولعبه كره السله ولعبه الجري على التريدميل. بعد كده عندنا هنا المنبه لو احنا عايزين نعمل منبه من خلال الساعه. هنا الاباوت، وبعد كده هنا الاله حاسبه. بعد كده عندنا عايزين نعمل ريسيت للساعه. بعد كده عايزين نتحكم في شكل الساعه المختلف من الساعه نفسها. بعد كده لو احنا عايزين نعمل ستوب واتش او مؤقت. تمام. بعد كده عندنا هنا السيتنج فيه اوبشن التحكم في الميوزك والبرايتنس. وعندنا هنا وقت الشاشه المضيء، اضاءه الشاشه بتفضل وقت قد ايه عندك، من اول 5 أو 3 ثواني لحد 20 ثانيه تفضل الساعه منوره ما تقفلش. عندنا بعد كده هنا اللي هو الويك اب بتاع الساعه. بعد الويك اب عندنا اللي هو اوبشن النوم، الساعه ما تضربش في الوقت دوت. بعد كده عندنا هنا اللغه، واللغه لو عملناها اوتو هتتحول حسب لغه الموبايل، لو انجلش هتبقى اللغه انجلش. بعد اللغه عندنا البرنامج. بعد البرنامج عندنا اللوك سكرين او الباسورد. بعد السيتنج عندنا الباور اوف لو عايزين نقفل الساعه. بعد كده الكيو ار الخاص ده بالنسبه للسوفت الخاص بالساعه. هنخش على البرنامج ونتكلم عنه بشكل سريع، فيلا بينا نبدا. دلوقتي هنتكلم عن البرنامج. فالساعه بتشتغل على برنامج الفي باند اللي احنا شايفينه هنا، وانا موصل الساعه دلوقتي بالبرنامج. واول ما توصل الساعه بيجيب لك البطاريه بتاعت الساعه دلوقتي بعد استخدام يومين 3 75% في استخدام انا شايفه كان قوي على الساعه. بجربها عشان اعرف عنها كل حاجه. يعني بناخد ايه من البرنامج لما نوصل الساعه كده، احنا موصلين البرنامج او موصلين الساعه سوفت بس كده، احنا مش شغالين البلوتوث. لما بنوصل الساعه سوفت بس بيبقى عندنا كذا اوبشن، منهم ان احنا نقدر نغير الخلفيه. فالخلفيات اللي موجوده في الساعه نقدر ننزل خلفيه بشكل مخصص، ننزل من الالبوم بتاع الصور بتاع الموبايل. يعني مثلا لو هننزل الصوره دي وليكن مثلا وكبرنا صوره بالشكل ده ووافقنا تمام وقلنا زي ما احنا شايفين ادي الخلفيه بعد ما نزلناها. نقدر نخليها رقميه ونقدر نخليها عقارب، فنقدر ان احنا نتحكم في الشكل ده. كمان نقدر ننزل اي خلفيه من دول بطريقه سريعه جدا، او نقدر نغير ما بينهم بشكل سريع جدا بدل ما نغير من السكرول، او براحتك يعني زي ما تحب. ده بالنسبه للاتصال الخاص بالسوفت. واول حاجه عندنا في تغيير الخلفيات. ثاني حاجه عندنا هنا الاشعارات وفتح الاذونات، نقدر نفتح كل البرامج او نختار البرامج اللي احنا محتاجينها. بعد كده عندنا هنا منبه، نقدر ننبه. بعد كده عندنا هنا لو عايزين نفتح او ناخد لقطه من خلال الكاميرا، نقدر ان احنا نضغط كده، او نقدر ان احنا من خلال زق الساعه تاخد لقطه. عندنا الاعدادات الاخرى فيها ان احنا نشغل الساعه 24 او 12 ساعه. نقدر ان احنا نعمل فايند ديفايس. الفايند بيخلي الساعه تهز كده في ايدك. وضع عدم الازعاج، تقدر انت تفتحه في وقت معين وتقفله في وقت معين. وضع تذكير بالجلوس. عندنا هنا التذكير بشرب الماء. عندنا هنا اعدادات معدل ضربات القلب، ان هو يقيس في اوقات معينه او كل قد ايه
يقيس. بعد كده عندنا هنا قياس درجه الحراره. في بعد كده عندنا هنا مزامنه جهات الاتصال. مزامنه جهات الاتصال احنا بنختار اسماء معينه، مش بنختار اي اسماء، فنقدر نحدد اسماء كتيره من حوالي 800 اسم. لو احنا حددنا كله هتاخد الساعه حوالي 800 اسم، بس تقدر انت تحدد زي ما انت عايز. بالنسبه بعد كده للقياسات والحاجات دي، بتعمل تزامن على طول ما بين الساعه والموبايل، وهتلاقي الحاجات اتنقلت كلها. قياس درجه الحراره دلوقتي كام، معدل ضربات القلب، ضغط الدم، الاكسجين، والحاجات الاساسيه. نقدر كمان ان احنا نشغل الجي بي اس تراكنج لو احنا بنلعب او بنبدا تدريب معين، نقدر ان احنا نشغل جي بي اس وهتلاقي برده بيعمل تزامن للداتا دي. ده بالنسبه للاتصال الخاص بالسوفت. بالنسبه للاتصال الخاص بالمكالمات، نقدر ان احنا نفتح بلوتوث بالشكل ده ونقوم رايحين نعمل بحث عن الساعه. وقبل ما نعمل بحث عن الساعه نخش على البلوتوث بتاع الساعه نفسه ونفتح برده البلوتوث الخاص بالمكالمات الخاص بالتحكم في الميوزك. هنلاقي على طول البلوتوث ظهر دلوقتي تحتنا. تمام زي احنا شايفين اهوت ظهرت الساعه اليو 78 بلس. ولما بنعمل الاقتران ده بنستفاد ان احنا نقدر نعمل مكالمه من الساعه، ونقدر نتحكم في الميوزك، نقدر ان احنا نتصل من الساعه او نرد من الساعه وتفر احنا عايزين نعمل ايه. فدلوقتي مثلا لو هنشغل اي ساوند من الساعه من الموبايل، لو شغلنا اي ساوند الموبايل هيتنقل على طول ونسمعه من الساعه. فنسمع مثلا كده، ده بالنسبه اهو ده كده الساوند من الساعه. نقدر نوقف بقى كده، نقدر نشغل، نجيب الساوند اللي بعد كده، نرجع تاني نعلي الصوت او نوطي الصوت زي ما احنا عايزين. احنا بنوطي الصوت مش بنوطي ده، احنا بنوطي الصوت بتاع الساعه نفسها. صوت الساعة واضح قوي، تحسه كلير كويس، صوت واضح مسموع، مفيش فيه أي مشاكل. برضو صوت السماعة في المكالمات والمايك واضح جدا ومسموع ومفيش فيه أي مشاكل. اتكلمنا عن السوفت سواء الاتصال الخاص بالبرنامج أو الاتصال الخاص بالموبايل. هنخش على الخلاصة ونقول الساعة دي 98 بلس طفرة في الساعات. ساعة جاية بأوبشنز مختلفة من وجهة نظري. دي أول ساعة شبيهة لآبل تيجي بمساحة داخلية تقدر تنزل عليها الساوند، أو كمان تقدر إن أنت تسمع منها، او كمان تقدر انت تربط عليها ايربود. فعندك تو اوبشن اول مره يتوفروا في ساعه شبيهه لابل. الساعه بتدعم المكالمات، بتدعم اللغه العربيه، بتدعم القياسات بشكل كويس. الساعه كمان تقدر تنزل عليها الارقام اللي انت عايزها، مش لازم تنزل كل الارقام او تخلي الساعه تختار لك ارقام معينه. لو انت عندك ارقام كتيره فيقدر ان انت تنزل ارقام بشكل تحدد ارقام معينه، وعندك تنزل حوالي من 500 ل 800 اسم. اعتقد هي خدت الاسماء دي، طبعا مش هعد الاسماء اللي خدتها، بس هي خدت رقم كبير جدا من الاسماء. الساعه بتقبل كل الاسترابات زي ما احنا شايفين، وهنجرب دلوقتي عملي. تعال نجرب مثلا نركب اي استراب تاني وليكن المضلع، لان هو من اصعب الاسترابات. تمام، ادي شكل الساعه وهي راكب عليها الاستراب المضلع، اللي هو واحد من الاسترابات الصعبه اللي مش بيقبل غير على ساعات ابل الاصليه، فهو بتقبل معظم الاسترابات. وكمان زي ما احنا شايفين هو بتقبل الاستراب القماش. فالساعه بتقبل السيليكون والقماش والمضلع والمعدن، فبتقبل تشكيله كويسه من الاسترابات. الساعه بتيجي بشكل قريب جدا لابل، شاشه كامله. طبعا عندنا اوبشن عظيم جدا في الساعه وهو البطاريه بتاعت الساعه تقعد معاك مينيمم من 5 ل 7 ايام، ماكسيمم 30 يوم او من 25 يوم حتى لو هي في وضع الاستعداد. لو انت شغال عليها استماع اغاني تقعد معاك 12 ساعه، رقم كبير جدا بالنسبه للبطاريه. عيوب الساعه من وجهه نظري الاشعارات في الساعه بتيجي بكلام صغير، ما بتجيش اشعارات كامله، ما بتقراش عدد كبير من الكلمات، ممكن تقرا حوالي من 10 ل 15 كلمه بس. والعيب الثاني اللي متكرر في كل الساعات الشبيهه لابل وهو عدم اظهار اسم المتصل. ده الخلاصه بتاعت الساعه يو 98 بلس. بكده ان شاء الله نكون خلصنا الريفيو الخاص بالساعه. اتمنى ما اكونش طولت عليكم، وانا عارف الفيديو ده هيبقى طويل عشان فيه اوبشنز كتيره بنتكلم عنها بالتفصيل. ما تنساش طبعا تعمل سبسكرايب للقناه، والفيديو عجبك تدينا اللايك الجميل. كان معاكم محمد، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.